نجمع dirt، والله ما اعرف يا شباب. خلنا نصعد، والله كريم ما يكفن. yep ما يكفن يا شباب، والله وصلت كلش وصلت، بس ما يكفن. مو مشكلة مو مشكلة مو مشكلة، راح ارجع اجمع dirt من نفس المكان اللي جمعت منه حتى ناخذ ابو صابر وننقذه. لازم ننقذه، هو مسوي لي اللغز يعني، ما معقولة طريق مال طلعة ما مسوينا، مستحيل يعني، من سابع المستحيلات. What؟ لا لا يا شباب، ابو صابر مات، ابو صابر مات من اول يوم، حتى ما تهنيت فيه. والله ما اعرف شنو صار، ما اعرف ايش صار يا شباب. مات ابو صابر، مات، انتهى. والله حرام، ما اعرف يا شباب، والله ما ادري يا شباب، ما اعرف ايش صار بالضبط، ما ادري الصراحه، ما اعرف شو اقول. Aşkın olmasa güneş donar, ay söner.